صباح الخير، صباح النور، صباح الحب، صباح الياسمين. كراكم ان شاء الله تكونوا كاع بخير. انا اليوم عندي destination اسطنبول، غادي نمشي ان شاء الله ربي يسهل لي ما يكون عندي حتى problème. ايوا وصاي وداع الجزائر والجزائر كما راكم تشوفوا ال circulation صابحين مع ال circulation. اليف bonjour bonjour، قول لهم bonjour. هم نعسانين، انا باغيين يرقدوا، نوضتهم بكري. المهم كبيدات احنا في الطريق. تحبك circulation. اي بسم الله. شوفوا النهار كراه صباح حالة شباب، normalement صباح السمش كانش برد بزاف بصح circulation. بس نقولوا دروك حبوباتي، نقولوا حبوباتي واحد تمرميده catastrophe. حبوباتي حبوباتي حبوباتي، فين راكم؟ انا في الطيارة، انا في الطيارة. يا مروة ما دير اسمك كديري. برافو يا مروة. مساكن شحال جريتهم، شحال تمرمدو مساكن. عييتي هادي بكات شبعت، هادي بكات شبعت، هادي بكات شبعت. ايوا يا اليف فرحنا ماشيين الطيارة. غادي توحشوا الجزائر؟ لا علاش؟ انا لا. تي ازلان تحبيها؟ ازلان تاني تحبك. ازلان تاني تحبك. يا عمر نبيلة توحشتيها؟ قبل نبيلة علاش؟ سمحت فيها قالت لي نبيلة ما جاتش تديني. صاي قالت لي نبيلة شيطانه ما جاتش تديني، نبيلة شيطانه قالت لي. عيات ما تسنى فيها البارح تقول لي نبيلة مازال ما تجي، نبيلة مازال ما تجي. زعما راه تخرجها في الكتاب في الكراس. كم الدبزه هنايا عندي؟ علاش الدبزه دروك؟ انتي كسميوك؟ إليف. إليف وسا؟ إليف؟ غير إليف هذا مكان. زيدي حبوباتي. المهم تمرمات باش ركزت في الطيارة، جيت شوية retard على خاطر كانت كاينه ال circulation الصباح. سكتي ساعدوك تعطيك من بعد. ايوا داروا لي مشاكل على les valises، مشيت مخلصة زيادة. السكتو السلام. واش نقول لكم انا بلا public. واش نقول لكم ماما. المهم نريح نكثر بالعرق، نريح شوية من الصباح وانا نجري، خفت الطيارة تمشي عليا. alors غادي كنشوف ان شاء الله ما تيقرعوا لها كاع دابا دابا كاع في ال sac. حسبوا عندي 100 غرام، كان 100 غرام انا اللي شفت المريكان نحوس. قالت عندك 100 غرام دابا وليدي. واش وين 100 غرام؟ قلت شوفوا عراوني عراوني، لا كان لا l'Alliance لا والو، قلعوا لي كلشي. المهم كاين واحد الديوانيات ناس ملاح تهلاو فيا، بصح كي وصلت عند la police اللي قريب قبل الطيارة هما اللي قلعوا لي دابا. المهم دوك من بعد نديرها على خاطر، الطريق مازال طويلة. نحس روحي عريانه معليش. دروك يا مورو اليف هم ماشيين يفطرون. حلك فرماج؟ كيمشي تاكلي فرماج؟ هذه واسم، هذه واسم، هذه مايونيز. خل خل هذا الخل، هذه وا حلك صح. بناتي كتلوني كيبداو يهضروا بالعربية، كتلوني كتلو بالضحك. حلك يا مر واه صحة حالي صحة يا عمر. عاو ما نزيد نعاود، عاو ما نزيد نجيب ال bagage، عاو. تمرميد مع البز catastrophe. عوضة دوكا راني نستنى les valises نتاوعي، les valises تاعي اللي بصيت عليهم، راني نستنى فيهم عاود ونعاود. شوفوا شكون اللي تلاقيت، les fans تاوعي. راني ندير فيديو، واش من هكا؟ فيديو ماشي فوتو. واي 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 واي. هذا عنده تيك توك، قول لهم تيك توك تاعكم. حاتم DZ00. انا عندي هو beau gosse كما راكم تشوفوا، باش تقولوا ولاد البلاد مش سانشو غزال. سانشو غزال. ايوا بنت بلادي ثاني. Grande Beauté chez S. C'est une boutique de maquillage, cosmétique, des box, كاع هاد الصوالح. وانت يا واسم تقولي؟ قمت طلعوني في حياتي. انا تلاقيت سيدي هو مول الحانوت تاع Grande Beauté chez S، وهذه la carte تاعو. ورينهم la carte. هذه la carte. اللي يبغي يدير screenshot ها هي هذه. اش هزي هذيك، هزي كندا هذيك، هزي كندا، هزي هذيك. انتوما منين exact؟ انا je suis de تياريت. متشرفين. المتابعين تاعك. وانا متشرفين. الله يبارك. تمام. بغات تجيفنا. نشوفوا فاليزاتنا دروج. Avec plaisir، متشرفين. Bye bye، تهلاونا في دوك انا ثاني abonné في تيك توك. Bien sûr ابونيني وديري لي دروك نعطيك باهي يطلع ان شاء الله. Merci beaucoup وربي يحفظك. شكرا bye. شوفوا بنياتي، هذا ماشي رحيل، شوفوا هذا ماشي bagage. تبهدلت اليوم، اكبر تبهديله تبهدلتها اليوم. شوفوا شحال من فاليزه، يا ولي ماشي لعين. انا راني نكتر البنات، راني نكتر بالعرق، مانيش قاده، ما رانيش قاده، عييت تمرمت. بعد نخرج عند شاروخان نقول لكم شنو صرا عليه. لا بالك كي نمشي هكا دولة اوروبية، مانيش نقول لكم نفشر عليكم، تعرفوا نحس روحي مرتاحة، ما كاينش اللي يديرونجيني، ما نخافش. كي نمشي للجزائر surtout لا كنت خارجه منها، فتي عند la douane تفوتك، تفتشك la douane، البوليسي يفتشك، الاخر يسقسيك. توحشتينيش بابا؟ إليف راه عندها الورد، إليف وما عندها وردة. يا عمري، هي روح روح روحي. الله شكرا وصلت. كادغي هكا. Sonuçta senin yanına geldik. Dönüyorum yine döneceğim. Bizde bir söz var aşkım. Tilkinin dönüp dolaştığı yer Kürtçe dükkanı. هاي وراني وصلت. Les fleurs تاوعي يهبلوا يهبلوا يهبلوا. وسم نمشيو. لوطوتنا راها جات، ماشي لوطوتي هذاك انايا، لوطوت ماما وغزلان والبنات، على خاطر انايا غادي نقول لكم واش كاين بعد. عندي surprise ندير لكم هكا surprise. دوكا ال bagage شوفوا البنات. وسام عندك يطيح هادي. Kırmızıyı alıyorsun. Evet, kırmızı benim çanta. Bütün Cezayir getirdim. جبت كاع الجزائر. وردي çiçek benim çiçek. هاكي ورد نتاعك ما علم. الحمد لله على سلامتك. الله يسلمك بنتي. وصلتي بخير. علامة على خاطر كلشي درتها انا علامة. غزلان bye bye. Bye. تبقى على خير ماشي نديك الجزائر احمد. غزلانه كي ماشية للجزائر. Bunu da içerelim. ايوا باي باي، تبقى على خير. غزلان هذا تاعي، واه قالها راجلي هذا تاع سندس، تاع سندس bien sûr تاعي هذا. اي الله خير، هذه ثقيلة بالله. هذيك تاع فادي واسم دارت فيا هذيك، حطيها لداخل. قعدي ادخلوا. هذه جاية. قعدي. ايوا غزلان راكي ماشية. فين راكم ماشيين؟ ايه صاكي صاكي صاكي. انا ماشية لميامي، انا يعني ماشية لميامي ان شاء الله يا رب. طلعي بنتي طلعي، باي باي. يا ويلي. Yanmıyoruz değil mi? ايوا راكم ماشيين. ايوا شوفي جاب الشكر تاعي يديني، الشكر تاعي ياسير. قعدوا البنات، انا كنت هي جيتي انا نمشي دروك، ça y est c'est bon. هي destination l'Algérie. لا انا ماشي لميامي، l'Algérie من بعد. من بعد. l'Algérie من هذه تاع حطهم هنايا، حطهم هنايا. شوفوا بناتي يا بناتي شا جبت معايا فاليزات. انا رحلت كاع الجزائر رحلتها. وهذيك عاود هذيك. هذه تاعي. Onu تديها لي. Şuraya koysam olur mu? Zaten az kişi. Tamam, evet. شوفوا هذه تعمل. Kızıma ben şimdi çikolata alıyorum. Şeyini aldın mı? باردة. Çikolata alıyorum, geliyorum. Tamam mı aşkım? Tamam, çikolata alacağız, باي geleceğiz. باي، قولي لهم تبقى على خير، تبقى على خير. خلونا الخصوصية. ما لازم تقولي لهم، لازم تقولي، لازم تقولي لهم وصلتي بخير. وصلت. أنا الحمد لله غادي وصلنا على تسمحي فيا الطيارة اليوم. وكلشي الحمد لله، بصح كشفونا كشفونا. تمرمدنا. معليش يا ماما، نعاود دروك نمشيو عاود الطيارة واحدة اخرى ان شاء الله ما يكشفوناش. هنايا قلت لها واه. Tamam mı? هي صح، يلا Baba ben باي geliyorum, باي. tamam mı? Çikolata alacağım kızıma, tamam mı aşkım? O, abi de geliyor. Site için mi yoksa? باي باي باي، امين. هي تبقى على خير ان شاء الله توصلوا بخير. انا فين راني ماشية؟ فين راني ماشية؟ Ha, tamam. Hadi baba ben çikolata باي alıp باي. geliyorum size, tamam mı? يديروا باي باي. Otur, otur Elif. اليف otur. باي باي يا مور. باي باي. حبوبة نتاعي توحشتها، وكي توحشتها وكان مسخة، شو راه جايبها مسخة. شوفوا كنت نعاني ما كانش عندي هذا نصور به. ها هو فاليزتي ووردي. Olmaz olmaz sevgilim, olmaz olmaz sevgilim. Koş koş gel. Hoş geldin Ahmet Bey. Anne, aşkım arabayı yıkamadın. ما نقاليش اللوطو، نسنا يدير لي كورتي. araba yıkamadı شحال ما حلوليش الباب. حبوباتي كبيداتي العميرات، شوفوا شحال ماني فرحانة، شحال ما راني كارهه، نكذبش عليكم. c'est vrai راني مع راجلي درك غادي نمشي لداري، خاصك ما غاديش نمشي لداري، مش عارفه فين غادي يديني. غادي نديره لكم في ال vlog اللي مور هذا ان شاء الله، نقول لكم فين مشيت، على خاطر ما على باليش راجلي داير لي surprise. بصح راني حاسه اللي ما عندي دخله، اللي ما عندي عرس. اليوم راه عندي حنا كيما les bébés d'amour، حنا كيما les bébés d'amour. المهم بناتي كما شفتوهم مشاو زفتهم للدار، وانايا دوك نمشي نعمل l'essence. ما فينا ماشي يديني ما على باليش. راني حاجة اللي كلي شوية كرهتني هي اللي راني توحشت دارنا، توحشت اختي نبيلة، نقولها بوسالي كبيرة، كانت تضل تسمح في صوالحها وكانت تضل تشي معايا. نقولها بارك الله فيك وسمحي لي لا ديرونجيتك ولا تقلت عليكم. خوالاتي كاع، نصيره، سعاد، كاملة، حفيظة، سوريا، نقول لكم كاع نتوما توحشتكم، وان شاء الله ربي يخليكم ليا. اصلا ما عندناش غير بعضياتنا بعد امي الله يرحمها وبا الله يرحمه. ربي يخليكم لينا ان شاء الله. والله يطول لكم في عمركم، يعطيكم قد الصحة تاني قد العمر، وتهلاو في بعضياتكم. واسم بغيت نقول لكم حاجة اللي زعما هكا دعيت لثاني وحده قبل ماش ما ننسى، دعيت لوحده قالت لي في الطيارة، دعيت كنت ماشي ندير فيديو اللي فرقدت فوقي، وكانت راقده على التليفون كتلعب به حتى رقدت في الطيارة. c'est pour ça ما درتش ما صورتكش. بغيت نقول لك بلي راني في الطيارة، وقلتي لي بلي كي تركبي في الطيارة دعي لي للدريه صراحة، وبغيت نقول لك بلي راني دعيت لك، ان شاء الله ترفدي عن قريب وشوفي كل حاجة فيها خيرية، غير ما تقلقيش. اي حاجة ربي راه دايرها راه عارف واش راه يدير. حاجة واحدة اخرى كيما قبيلات كنت نهضر في البلادات واحد اخرين، نمشيو غير من اي بلاد هكا تكون قريبه للجزائر نمشيو نحوسوها، ما تكبدنيش la phobie تاع يبقى يبحث فيك ويحوس عليك. بصح الجزائر كي تجي ماشية منها ولا تدخلي لها تخافي، كون يكونوا عندك دراهم هكا خطرات يكون عندك هكا ولا ما يكونش عندك، تبقاي غير تكذبي بهذيك ال stress هذاك. يكون عندك دراهم قادرة تقولي له لا هكاك تخرج، وقادر ما يكونش عندك دراهم تقولي لا راه عندي الدراهم، خاطر ما تعرفيش اش تريبوندي ب le stress. بصح تمشي لبلاصه واحدة اخرى ما يحوسوا عليك est-ce que عندك دراهم، ما يحوسوا عليك شحال راه عندك ذهب، ما يحوسوا عليك الذهب. انا كما قال لك راه باين اللي راه يبيع فيه وراه باين اللي راه utiliser فيه، يجي يكلع لك كاع ذهبك ومن بعد عاود تولي تبطيه في خاطرك، ماشي problème. بصح راه باين الذهب ماشي اللي تاع 100 غرام، 100 كما قال لك 100 غرام، وزيد كاع كما نقولوا راه عندي بزاف ذهب راني زعما utilisé. هنايا علاش في l'Europe ما يسقسيونيش؟ علاش ما يقوليش هذاك ذهبك ولا ماشي ذهبك، روحي déclarer عليه، ولا ها شحال قولي لنا شحال راكي جايبه من عندك، ما يسقسيوش كاع. ما تقبضك تخرجي بالفرحه والسرور. بصح بلادنا تخرجي مستريسيه. شوفوا ما قديت نصور لكم، راكم شفتوني قديت نصور لكم ولا ما قديت نصور لكم. من جهة الديوانه استخلصت على les valises اللي مدخلتهم في الطيارة، قالت لك لا، شحنت لي واحد المراة لا حول ولا قوة الا بالله، قالت لك لا خاصك تخلصي، خاصك تخلصي راكي داي. قلت لها رحنا 4 تاع الفاليزات، راه عندي 4 تاع، رحنا بينا 4 انا وماما وزوج بناتي، كاع عندهم حقه تاع 10 كيلو 10 كيلو. لا هاد les valises ماشي تاع 10 كيلو. والبنات الله يرضي عليكم، هادوك راكم عارفيني بلاني عادة كي جيت للجزائر، هادوك هما الفاليزات اللي جيت منها من الترك للجزائر ودخلوا في الطيارة. وقلت لها مدام، قلت لها انايا ما رانيش ماشية دروك la première fois راني ماشية للترك. قلت لها مادام انني جاية من الترك وهذه غير شهر من اللي مشيت، زعما راني موليه للترك، هذه شهر من اللي جيت l'Algérie. قلت لها هاد les valises اللي زفتهم اليوم كيما هما جبتهم معايا للبلاد، وهادو اللي دايرتهم تاع 10 كيلو ما غير خفاف واسمو شوية كبار. قلت لهم هادو، قلت لهم دخلوا في الطيارة ودرتهم bagage تاع 10 كيلو. مانيش عارفه كيفاش فهوتهم لك، ما على باليش كيفاش فوتهم لك. انا نخدم خدمتي، خصك تعطيني 1,400,000. قلت لك 4,600,000. لا ما خصنيش انايا نخدم غير خدمتي. ولا خطرات طيح وخطرات تشوفوا قسما بالله لهنايا تاني يكونوا كاينين اتراك، ولا شحال من خطره نطيح غير من الناس ملاح، كي خطرات يكونوا les racistes ما نكذبش عليكم، وخطرات كي كيشوفوني مع الدراري وحتى يكون عندي كيلو زيادة ولا فاليزه زيادة يقول لي معليش راه عندك الدراري جيبيها نبعثها لك. هنايا وهذا الشيء اللي عاود وحده راني زفتها مع واحد كان جاي طالع خاوي، نقول له بارك الله فيك ربي يكثر خيرك، دار فيا plaisir. هو دقيقة قالت لي هاد الفاليزه راه عندك زيادة وعندي 104 normalement ماشي حتى 120، حتى كي طلعت لفوق ولقيت بلي عندي 104 normalement انا عندي الحق تاع 120 كيلو نزفتها bagage. كيف عندي فاليزه واحدة اخرى نزفتها في bagage، قالت لي لا راكي صايرة عندك les limites غير باش يخلصوني. المهم غير باش قلت لهم راكم، انا déjà ديك المراة قلت لهم راكم تحوسوا تديو من الشعب ال maximum تاع الدراهم، حرام عقبال الشعب اللي راه كاين في البلاد واسم راه يخدم. كاين اللي راه عاد يخلص ب 600,000، كاين اللي عاد يخلص ب 700,000، كاين اللي عاد يخلص بمليون. والله الا غضتني عمري ما قديت زعما هاد اليومين توالا اللي قعدتهم في الجزائر اسوء ايامات فيا صراو لي واحد الصوالح مانيش باغية نهضرهم، بصح صراو لي واحد الصوالح اللي ما ننساهمش، ما ننساهمش franchement. هاد اليومين توالا كاع ما رقدتش، ما نكذبش عليكم كاع ما رقدتش. ايوا انا ما نبغيش دوك حنا نهضروا هكا في السوشيال ميديا وراكم صحاباتي وخواتاتي وعائلتي الزوجة، بصح ما نبغيش نقول كاع الصوالح في السوشيال ميديا، على خاطر تقعد هديه بلادي وقعدوا هادو بنات بلادي وقعدوا هادو ولاد بلادي، ما نبغيش كاع العالم يتفرج فينا. وما كما قال لك كاين بزاف صوالح ما وراء الشاشة، هاد الكاميرا اللي راكم تفرجوا فيها. الحمد لله والسلام. En fin de compte كيما قال لك، ما نعطيكمش الطاقة السلبيه. En fin de compte راني جيت هذه، كي جيت ما قالوا لي ديري هذاك ال CPR، عاودني نخلصوه عاود. كي تجي مولين الجزائر، الناس اللي راهم جاو معايا وغادي يوليو جايين حواسين ويوليو، غيخليو 10 اورو ولا 160 الف ولا 10 دولار تخلصوها، 13 دولار يبان لي تخلصوها تاع ماشي PCR، يعني مش عارفه كيعيطوا لها. المهم جاي كي ال PCR باش عاود malgré ديروا هنايا PCR وكي تمشيو للجزائر عاود ديروا. علاش؟ واش من فايده؟ ولا لا، واش من فايده؟ مانيش عارفه والسلام. كاين اللي عنده الدراهم معليش، انايا قالت لي معليش، هذوك déjà الدينار اللي كان باقي لي، جيت نيشان اللي كان باقي لي، قالت لي هاكي كانت باقية 1,600,000، والله لا كانت باقية 1,600,000، كنت نتقهوى بها ساعه. 1,400,000 خلصها ال bagage، هذوك زوج فاليزات، قالت لي هذاك 20 كيلو، حسبتني 70,000 للكيلو هي و 200,000 بقات لي. ما كانش déjà عندي الوقت، قلت بناتي كنشوف معاكم عارفين l'aéroport شوية غالي، القهوة بكيتها وال pâtisserie بكيت النحر، قلت معليش نفطرهم يا نقهويهم يا نشري لهم سقايط معايا زعما نكملها. هذيك ساعة ما شريتش فرق، حسنينا ولا رجعنا حتى سنينا الطياره، عطاونا الماء نشربو بناتي باش عطشوا، تسنينا في الطيارة هكا باش وكلتهم الفرماج والسقايط اللي عطاوهم لنا. المهم الحمد لله راني وصلت البنات وراني ماشيين، مانيش عارفه دوك نمشي، غادي ندير لكم vlog واحد اخر ان شاء الله. وين غادي يديني راجلي. اي وحده جات وما شافتنيش نقولها سمحي لي، نخلفها لك المرة الجاية، ولا انت روحي للترك مرحبا بك. وكاع الناس اللي شفتهم فرحت بيهم، ولا لا فرحت بيهم، راكم عائلتي الزوجة. واسم ثاني بغيت نقول لكم يا ربي نبغيكم كاع كيما راكم، ربي يخليكم ليا، كبرتوا بيا وفرحتوا بيا malgré مشيت لبلادي ما مشيت لبلاصه اخرى، بصح واو malgré كبرتوا قلت لكم زعما مشيت لبلادي بصح كاع هكاك ومانيش عارفه فرحتوا بيا، حسيتكم بلي كاين اللي جات مناين، كاين اللي ولدها مريض وجات تشوفني، كاين بزاف الناس اللي زعما سمحوا في صالحهم. déjà حتى تكون فاضية ما واحد ماشي غير هكاك يعطيك من وقته. المهم نقول لكم ما نطولش عليكم، تهلاو في روحكم، نشوفكم غير فيديو. هاد ال vlog ما صورتهاش كاع في خاطري على خاطر ما كنت à l'aise، ما قديت نصور لكم كما اللي قلت لكم. ان شاء الله نخلفها لكم المرة الجاية، دوك نجي انا وشارف خان راسي وراسها ندخلها غير vlog بلا bagage عليا، باش ما ندير المكياج ما يعكروا لي مزاجي. ما تقولي هذاك تاع ال voyage كاع ما نديهش معايا، كاع ما نديش، ندي كلشي bagage، ما ندي ما يعكروا لي مزاجي، ما يقلقوني، على خاطر واحد راه جاي كما قال لك يتكالما يريح اعصابه ماشي يقلق اعصابه. كمال تاني نقول له merci beaucoup على كل شيء، ربي يخليك لينا وان شاء الله ربي يكمل لك في الخير. هو تاني ساعفني. Tonton تاني نقول لك تهلا في روحك وراني توحشتكم، انا وين حطتني الطيارة وراني توحشتكم بزاف بزاف بزاف. وشكون اللي تاني كاع les amis تاوعي اللي وعدتهم باش نشوفهم ما شفتهمش، نقول لهم سمحوا لي انا بمطرطق، سمحوا لي ما كتبش، المرة الجاية ان شاء الله نجي ظرف خير من هذا الظرف. وتاني هيفا اللي كنت قاعدة عندها في Alger، نقولها ربي يوفقك ما كيتمناي، وان شاء الله ربي يعطيك وسما تبغي في حياتك، وسما استقبلتني احسن استقبال وكبرت بيا وحوست بيا، ما صابتش كيفاش ديرني، نقولها بارك الله فيك. malgré يومين توالا عكرونا مزاجنا، بصح معليش حنا خير منهم. وانتي les vrais les hommes تاع les hommes، malgré tu es une très belle femme. ايوا تهلاو في رواحكم، نبغيكم نموت عليكم، نشوفكم ان شاء الله في غير فيديو. Aşkım. Aşkım. Şimdi yeni geldi. Ne diyeceğiz? Hoşçakalın. Başka bir video yapacağız.